خطوة استباقية بعد صدور أمر قضائي يقضي بترحيله من السويد، العراقي سلوان موميكا يهرب إلى النرويج ويتقدم بطلب لجوء هناك. موميكا صاحب 37 عاما سبق أن أحرق نسخا من المصحف الشريف متحديا سخط ملايين المسلمين حول العالم، إذ أثارت ممارساته تلك غضبا عارما واحتجاجات في دول إسلامية عدة، لدرجة أن صحيفة إكسبريس السويدية قالت إن موميكا كان أحد الأسباب التي أدت إلى تأخير عضوية السويد في حلف شمال الأطلسي، حيث حظيت أفعاله بتغطية إعلامية واسعة النطاق في تركيا العضو في الحلف، التي استخدمت حق النقد ضد محاولة ستوكهولم للانضمام إلى التحالف العسكري لفترة طويلة. كل ذلك دفع سلطات الهجرة السويدية إلى إلغاء تصريح إقامة موميكا في أكتوبر الماضي، قائلة إنه قدم معلومات غير صحيحة بشأن طلبه وسيتم ترحيله إلى العراق، لكن الترحيل تم تعليقه خوفا من قتله في حال أعيد إلى بلده الأصلي. أما الأخير فاعتبر وفقا للصحيفة أن السويد لا تمنح اللجوء إلا للإرهابيين، بينما يتم طرد الفلاسفة والمفكرين بحسب وصفه، مؤكدا أنه سيطلب حق اللجوء في النرويج المجاورة، فيما لم تعلق السلطات النرويجية حتى الآن على هذا الأمر.